Merci Max. Le cours des nombres relatifs. Addition de nombres relatifs. Pour additionner deux nombres relatifs de même signe, on additionne leur distance à 0. On met devant le résultat le signe commun aux différents nombres. Un exemple. Leur distance à 0, exemple, on a moins 3 et 2. On a 2. La distance de moins 3 à 0, c'est-à-dire المسافة اللي تتبعدها هاد ناقص 3 عن الصفر. هاد المسافة يعني هي 3 و 2 هي المسافة، يعني واخا هي كتكون موجبة وهذه سالبة راه عندهم نفس المسافة تقريبا، يعني جوج تبعد على الصفر بجوج درجات، و موان 3 تتبعد على الصفر ب3 درجات. هنا كنشوفوا شكون هو العدد الأكبر. هنا ناقص 3 وعندنا زائد 2. ناقص 3 هي الأكبر، نأخذ إشارة دائما للرقم الأكبر ونأخذ الفرق بيناتهم، يعني ناقص 3 ناقص 2 هي 1 وكتبقى عندنا الإشارة ديال الأكبر. هنا تنتمنى تكونوا فهمتوا. والثاني la règle 2. Pour additionner deux nombres relatifs de signes différents, on soustrait la plus petite distance à 0 de la plus grande. هذا هو اللي درنا قبيله، أننا قسنا العدد 2 لأنه أصغر من عدد 3، ولكن كناخذوا الإشارة يعني لو سين ديال الأكبر وكنقصوا واحد من واحد. On soustrait la plus petite distance à 0 de la plus grande. On met devant le résultat obtenu le sud du nombre qui a le plus grande distance à 0. يعني هذا عنده la plus grande distance à 0 c'est 3. La addition de plusieurs nombres relatifs. هنا جمع أعداد كثيرة نسبية. Pour effectuer l'addition de plusieurs nombres relatifs, on peut déplacer et regrouper les termes dans l'ordre que l'on veut. يعني هنا كنختاروا ملي كيكون عندنا أرقام عديدة، بحال مثلا example عندنا ناقص 4 زائد 3 زائد ناقص 1 زائد هنا 5 أو زائد هنا 3. يعني هنا اش كنديروا؟ أنا بالنسبة لي كان اون غروب اللي عندهم لي ميم سين ونشوفوا شكون هما العدد اللي غيخرج لنا كبار. هنا ناقص 4 ناقص 1 يعني عندهم نفس لو سين، كنجمعوهم كتولي عندنا ناقص 5. وهنا عندنا زائد 3 زائد 5 يعني هنا كنقولوا زائد 8. هنا كنشوفوا شكون هو اللي عنده الرقم الأكبر أو المسافة اللي عند على الصفر تبعد عن الصفر. عندنا 8 أكبر من 5، يعني ناخذوا إشارة 8 هي اللي زائد، وكنقصوا 5 من 8 تساوي 3، وكتبقى عندنا إشارة ديال الرقم الأكبر هي زائد. بالنسبة هنا soustraction de deux nombres relatifs، يعني هنا الفرق بين عددين نسبيين. عندنا الفرق بين عددين نسبيين كناخذوا pour effectuer la soustraction de deux nombres relatifs on additionne le premier nombre avec l'opposé du deuxième nombre. Autrement dit, a moins b est égal à plus moins b. يعني هنا كنخبيو واحد زائد اللي كاينه هي اللي ما كتبانش، وكناخذوا هذا كنديروا ليه ناقص و moins b et l'opposé du nombre b. يعني هنا b يعني العكس ديال moins b. بحال مثلا غناخذوا مثلا عندنا 4 ناقص 7. هنا اش غنديروا؟ كنديروا 4 زائد ناقص 7، يعني هنا كنحيدوا هذيك ناقص وكنديروا في بلاصه زائد وكنعطوه الاشاره ديال ناقص كنعطوها للعدد اللي حداه.
هنا كتولي عندنا يعني كناخذوا دائما كنقولوا الفرق ديال العددين، لان كل عدد هذا زائد وهذا ناقص كناخذوا الفرق بيناتهم وكنديروا الاشاره ديال العدد الاكبر. اشاره العدد الاكبر هو 7، ناخذ العدد وننقص 4 من 7. يعني هنا كنقوم في لا سوستراكسيون دو 4 دو 7 سيتادير تيغال 3. هنا كنتمنى تكونوا تفهمتوا الدرس وندوزوا للتمارين. وعندنا قبل ما ندوزوا للدرس يعني التمارين غناخذوا يعني اون غروب لي دو نومبر بوزيتيف اونتر لي دو نومبر نيجاتيف اونتر او. يعني عدد مثال، يعني كناخذوا نفس العدد ناقص 7 وزائد 7 زائد 7، يعني نفس العدد بإشارتين مختلفتين يساوي دائما الصفر. B égale plus 5 plus moins 2. هنا توجور عندنا سين ديفيرونت. كنشوفوا العدد الأكبر لو نومبر لو بلو غران سي 5، يعني الإشارة ديال بلس. إشارة بلس 5 ناقص نقص منها 2 هي 3، وتكون عندنا إشارة ديال زائد. P égale on C moins 3,4 plus 5,7. كما شرحت لكم في قبل أن العدد اللي ما عندوش الإشارة فهو موجب، يعني زائد دو سين بوزيتيف. عندنا C égale غناخدو دائما إشارة ديال العدد الأكبر هي اللي هو زائد، وغادي نقصوا العددين، نقصوا العدد من عدد. يعني هنا 7 ناقص 4 اللي هي 3، و5 ناقص 3 هي 2، والإشارة دائما موجبة لأن العدد الأكبر هو الموجب. عندنا D égale à plus 1,9 وهنا plus moins 1,9. يعني هنا اش كنلاحظوا نفس العدد، يعني دو نومبر الميم نومبر